شكل العملية الأخيرة اللي أنا عملتها برضه يا سماح ما جابتش نتيجة. ما تزعلش يا صلاح، خليها على الله. ان شاء الله ربنا هيرزقنا وهيدينا ويرضينا. يا رب يا سماح يا رب. طب أنت هتعملي إيه الوقت؟ ابدا يا صلاح، هنزل ابارك لعلي على المولود الجديد. اوعي تحزي في نفسك يا سماح، اوعي تزعلي. لا يا صلاح والله، ربنا يبارك لها في عيالها، وان شاء الله احنا كمان ربنا هيرضينا. إن شاء الله يا حبيبتي. أنا دلوقتي رايحة الشغل وإن عوزت أي حاجة كلميني. يا رب يا رب ادينا ورضينا يا رب. علا، يا علا ممكن ادخل؟ ايوه طبعا، اتفضلي يا سماح. ايه ده يا سماح، انت بتستأذني عشان تدخلي؟ ايه اخبارك النهارده وعامله ايه، والنون الجميل ده عامل ايه النهارده؟ الحمد لله والله يا سماح، ما نيمنيش طول الليل والله. معلش يا حبيبتي، امال البنات فين امال؟ البنات في مدارسهم. اه صح والله، انا نسيت خالص ان احنا لسه الصبح. امال مالك يا علا، انا حاسه انك متضايقه شويه. انا مش متضايقه يا سماح، انا عاتله الهم وشايلاه. ليه بس، في ايه؟ احكيلي. هنزل الشغل ازاي واروح الشغل ازاي؟ خلاص اجازه الوضع قربت تخلص، وانت عارف البنات بتبقى في مدارسهم ودروسهم، يعني مش هيخلوا الواد معاهم. انا اعمل ايه؟ ما تعتليش هم يا علا، ادهوني اخليه معايا لحد ما انت تيجي. ايه ده بجد يا سماح؟ بجد في عينيا الاتنين هحطه والله العظيم يا علا. طيب يا حبيبتي، ربنا يديكي ويرضيكي يا رب. يا رب يا علا. خلاص يا حبيبتي اتفقنا، ان شاء الله وانا رايح الشغل بكره هعدي عليك اديهولك. طيب يا علا، انت دلوقتي مش عايزه اي حاجه اعملها لك؟ لا يا حبيبتي تسلمي. هي حماتي ما طلعتش النهارده تشوفك ولا ايه؟ لا كانت هنا من شويه ونزلت. طيب يا علا، عايزه حاجه؟ الحمد لله يا رب. كنت هروح الشغل ازاي؟ ايوه حاضر انا جايه. اهلا يا علا، تعالي يا حبيبتي. لا معلش يا سماح، اصل اتاخرت قوي على الشغل. خدي مني وليد اهو، بس معلش لو قعد يعيط ولا حاجه. لا يا حبيبتي، هاتي بس وروحي شغلك، اتوكل على الله، ولما ترجعي براحتك باذن الله بقى خديه. يا حبيبي، يا ريتك ابني، والله ما كنت سبتك ابدا، كنت استغنيت عن الدنيا كلها وخليتك معايا، بس انا هعتبرك ابني يا وليد. والله لعاملك احسن معامله، لان كمان مامتك سايبك امانه عندي. يا رب اديني وراضيني يا رب. خلي بالك منه يا سماح واديله الأدوية بتاعته في الميعاد المظبوط. وأنا إن شاء الله هحاول أجي بدري من الشغل عشان أخده وأديه الاستشارة. حاضر يا حبيبي، انت بس ما تتاخرش. طب عاوزة حاجة أجيبها لكم معايا؟ ايه يا بابا؟ الحق يا سماح، ده بقى بيقول لي يا بابا. ايوه يا صلاح، وكمان بيقول لي يا ماما. بقول لك ايه يا صلاح، هات له نوع الجبنه اللي هو بيحبها، وكمان هات له يا صلاح الفاكهه اللي بتبقى جاهزه دي اللي بتتاكل على طول من البرطمان، بيقولوا عليها مغذيه قوي للاطفال. يا حبيبتي عارفها. هجيبها له إن شاء الله وأنا جاي، وأي حاجة تعوزيها ابعتيلي على الواتس، وأنا هجيبها لكم على طول وأنا جاي. ماشي يا حبيبي، ربنا يخليك لينا. ايوه يا صلاح، وما تنساش الزبادي. صح والله كنت هنساه. ماشي، مع السلامة بقى عشان اتأخرت. مع السلامة يا قلب البابا. ربنا يديك ويرضيك يا صلاح. قد ايه كده انت حنين على الاطفال، والله لو كان لك ابن ما كنت هتحبه قد ما بتحب وليد كده. يا رب ادينا ورضينا يا رب. صباح الخير يا ماما. اهلا يا سماح، صباح الخير. هي امي لسه ما جاتش من الشغل ولا ايه؟ لا يا ماما لسه ما جاتش، تيجي براحتها وعلى مهلها. انت ما انتش عايزه حاجه اعملها لك؟ لا يا سماح، انا عملت كل حاجه. ماما. ايه يا حبيب ماما، انت جعان؟ ايه ده يا سماح، هو الواد بيقول لك يا ماما ولا ايه؟ ايوه يا ماما، بيقول لي يا ماما وبيقول لي صلاح كمان يا بابا. شفتي يا ماما اتعلم ايه؟ اتعلم ايه؟ ايه ده اللي اتعلم ايه؟ واد انت، بقول لك ايه، دي مش ماما، دي مرات عمك، وصلاح يبقى عمك. طب ودي فيها ايه بس يا ماما؟ بس يا حبيبي ما تعيطش، انا مش شايفه فيها مشكله يعني. هو ايه اللي مفيش فيها مشكله؟ ازاي يقول لك يا ماما وانت سامحه له بكده؟ امال امه دي تبقى ايه وابوه يبقى ايه؟ خلاص يا ماما ماشي، يلا بينا يا وليد. البابا وماما ايه لما تجيلي بس علا كده. مساء الخير يا ماما.
لسه جايه من الشغل، مانيش قادره خالص. رجليا تعبانه قوي. البنات عدت عليكي ولا لسه ما رجعوش من الدرس؟ ادي اللي انت فالحه فيه يا اختي، الشغل ومش الشغل. في ايه يا ماما؟ ايه اللي حصل؟ مالكيش ابن تسالي عليه ولا ايه؟ ايه يا ماما؟ هو وليد في حاجه ولا ايه؟ لا يا اختي، وليد زي الفل، بس هيتاخد منك يا هبله. بقى دلوقتي بيقول لي سماح يا ماما وبيقول لي صلاح يا بابا. طيب يا ماما، فين المشكله؟ هو ايه اللي فين المشكله يا هبله؟ بكره هيعتبرها هي اللي امه وانت ما انتش امه. عندك حق يا ماما. لا خلاص، انا هطلع دلوقتي اخده منها ومش هنزله عندها تاني، وهخلي البنات هما اللي يقعدوا بيه. ايوه كده، خد ابنك منها. هو ابنك ولا ابنها؟ خلاص، انا هطلع اعمل كده. يلا بعد اذنك. قال ماما وبابا قال. ايه يا قلبي ماما، الجرس بيضرب وانت قاعد؟ ايه العسل والسكر ده؟ حاضر جايه. ايه ده يا علا، انت رجعت من الشغل؟ تعالي يا حبيبتي اتفضلي. جرى ايه يا سماح؟ ايه اللي انا سمعته ده؟ خير يا علا؟ خير في ايه؟ ازاي تسمحي الوليد انه يقولك يا ماما؟ طب وايه المشكله برضو يا علا؟ ما هو زي ابني بالظبط. لا، المفروض كنت قلتيله ان انا مرات عمك عشان يتعامل معاكي على كده. هو انت يا سماح استغليتي ان انا مشغوله في الشغل وما عنديش حد يقعد بالواد علشان تاخديه وبعد كده تعوديه يقولك يا ماما وبعد كده ينساني انا ويكرفني؟ لا طبعا يا علا، ايه اللي انت بتقوليه ده؟ انت هتفضلي امه طبعا، ربنا يخليهولك. معلش يا سماح، انا هاخد وليد وبعد كده مش هديهولك تاني. يلا يا وليد قوم معايا. لا، انا عاوز ماما سماح. سمعتي يا هانم؟ سمعت بيقول ايه؟ ماشي يا سماح، والله ما هنزله عندك تاني. طب ليه كده؟ حماتي اللي عملت كده. امال لو كان العيب مني كانت عملت ايه؟ بدل ما تكبر بخاطر ابنها. طب والحاجه اللي انا جايباها الوليد دي، الهدوم واللبس وكل حاجه واللعب، انا هبعتها لهم وابنهم عندهم وهم احرار فيه. يا رب يا رب عوضنا يا رب. ايه ده؟ مين اللي بيخبط عليا كده؟ ايه ده؟ وليد يا حبيبي. ماما. وحشتني قوي، وحشتني قوي يا وليد. ايه ده؟ مين جاب وليد هنا؟ ايه يا مريم يا حبيبتي، هو جه خبط عليا لوحده. طب بعد اذنك لو خبط عليكي تاني ما تفتحلوش، هي ماما قايله لي كده. يلا يا وليد. لا. بقولك يلا بعد اذنك يا طنط. ياه، بعد الحب اللي احنا اديناه له ده كله بتاخدوه كمان بالخناق؟ ايه اللي انتوا فيه ده؟ ده احنا ادينا له حب ما شافوش منكم انتم. ده احنا صرفنا عليه حاجات محدش منكم صرفها عليه. حسبي الله ونعم الوكيل. انا جيت تاني. والله انت اللي مهون عليا يا وليد اسلوبهم اللي زي الزفت معايا ده. انا جعان. تعالى يا حبيبي هاكلك. ايه ده؟ دي ماما بتتصل. الو. ايوه يا ماما. ايوه يا سماح يا بنتي، عامله ايه؟ وحشاني. وانت كمان والله يا ماما وحشاني قوي. ايه يا سماح، ما بتساليش عليا ليه؟ معلش يا ماما والله مشغوله شويه. ووليد عامل ايه؟ الحمد لله والله يا ماما كويس. مالك يا سماح؟ حاساكي يا حبيبتي متضايقه من حاجه. هعمل ايه بس يا ماما؟ عمالين يحاولوا يمنعوا الولد عني باي طريقه، بس هو كل شويه يسيبهم ويجيلي. ده طفل يا حبيبتي، ما تكسريش بخاطره، خليه معاكي ومالكيش دعوه باللي هما بيعملوه. مادام الولد متعلق بيكي يا سماح مش مهم هما، المهم الولد. الولد متعلق بيا قوي يا ماما، وانا كمان متعلقه بيه، وصلاح برضو والله متعلق بيه قوي، وكل اللي احنا فيه ده بسبب حماتي. الله يسامحها بقى. خلاص يا سماح، مالكيش دعوه بهم يا حبيبتي خالص. الولد لما يطلع لك هو طالع لك بإرادته، خليه قاعد معاكي. انت شايفه كده يا ماما؟ يا حبيبتي انا شايفه كده. ماشي يا ماما. وهستناكي يا سماح تبقي تجيني، وابقى هاتي وليد معاكي. حاضر يا ماما، مع السلامه يا حبيبتي. يا رب يا رب اكبر خاطرنا يا رب. يلا بقى يا وليد يا حبيبي عشان نروح. لا يا ماما، انا عايزه اقعد هنا عند جده. والله انت حبيب جدا يا وليد. احنا اتعلقنا بالواد قوي يا سماح، اكنه ابنك بالظبط يا حبيبتي. والله ومين سمعك يا ماما، انا كمان متعلقه بيه قوي. خلاص يا سماح سيبيه وانا هروحهولك انا. ما ينفعش يا بابا، مش عاوزه حد يتكلم معايا. وحد هيتكلم معاك ليه يا بنتي؟ هو هيقعد معايا شويه وهوصله لحد البيت. يا ماما، انا قاعد مع جده شويه ومش هروح هناك.
يعني مش عايز تمشي معايا يا وليد؟ لا. طب بالله عليك يا بابا ما تأخروش عليا. لا يا حبيبتي مش هأخر وما تخافيش. يلا بقى يا حبيب جدو ندخل نلعب باللعب سوا. مساء الخير يا ماما. اهلا يا سماح. ايه ده؟ امال فين وليد؟ والله وليد شبط في بابا وماما وقعد معاهم شويه، وبابا شويه كده يجي يوصله لحد هنا. يعني ايه شبط في ابوك وامك؟ هما كانوا من بقيه اهله. طب ليه بس كده يا ماما؟ ما هم اهله وايه يعني؟ لا يا حبيبتي ما همش اهله. عامه يا ماما شويه كده وبابا هيجيبه ويجي. طيب وانا قاعده اهو، مش هنام غير لما الواد يجي ويبات هنا. ماشي يا ماما. لا هي كمان حصلت تسيبي لامك وابوكي؟ انا مانيش عارفه ايه البجاحه دي. مساء الخير يا ست الكل. اهلا يا حاج، مساء النور. ازيك يا ابو سماحه؟ اخبارك ايه؟ وام سماحه عامله ايه؟ الحمد لله يا ست الكل، بتسلم عليك والله. كده وليد تعبك معاه؟ لا وليد ده ابننا، ده في عيننا من جوه. ربنا يخليكوا يا رب ويكبر خاطركم زي ما انتوا جابرين خاطره كده على طول. وصلاح وسماح ربنا يكرمهم ويرزقهم كده بالذريه الصالحه. ده مش مخليين والله على حاططهم غبار، كل حاجه جايبينها له وبيصرفوا على كل حاجه. ابوه من ساعه ما سافر ويعتبر ما صرفش على وليد ده جنيه. وحتى امه الشغل اللي بتشتغله للبنات وبس، ما بيخليهمش يصرفوا اي حاجه على وليد. يا ست مش مشكلة، ما هو زي ابنهم برضه. ربنا يبارك لكم فيه ويخليه لكم. اقعد يا ابو سماح، هبعت اجيب لك حاجه ساقعه ولا اعمل لك شاي احسن؟ لا تسلمي يا حاجة، ربنا يخليكي. أنا همشي أنا عشان أم سماحة قاعدة الوحيدة هنا. مع ألف سلامة يا حاجة. انت هتسيبني يا جد وتمشي؟ هجيلك تاني يا حبيبي، والله أنا أقدر أسيبك؟ أنا هجيب حاجة وأجيلك على طول. ماشي، ما تتأخرش عليا. حاضر يا حبيبي. بيحبك قوي يا حاج. انت يا زفت الطين تعالى لي هنا. في ايه يا تيتا؟ ايه يا واد تيتا وجدو اللي انت بتقوله لهم ده؟ انت عارف لو سمعتك بتقول الكلام ده تاني ولا تروح عندهم وتبات، انتش عارف ايه اللي هيحصل لك. هديك علقه يا وليد. ماشي حاضر. عيل غلس. مساء الخير يا سماح. مساء النور يا صلاح. مالك يا حبيبتي في إيه؟ انا زعلانه من مامتك قوي يا صلاح. تتصور تقول لي وليد ما تقولش لتيتا وجدو على بابا وماما؟ واوعى تقول لهم كده ولا تروح عندهم ولا تبات عندهم. ومين اللي قالك كده يا سماح؟ هو وليد بنفسه يا صلاح. يعني هي الشهرين اللي أنا خصمتها فيهم ما اتعلمتش برضه؟ إزاي تحس بيا؟ أنا مانيش عارف هي بتعمل كده ليه؟ ده أنا ابنها يا جدعان، والعيب مني أنا. المفروض تهون عليا، تطبطب عليا، تدعي لي دعوة حلوة، وقبل كل ده تراعي مشاعري وأحاسيسي. والله مانيش عارفه اقول لك ايه يا صلاح. ربنا يدينا ويرضينا يا رب. بقول لك إيه يا سماح، ما تيجي نتبنى طفل؟ نتبنى طفل؟ يا سماح، نتبنى طفل. انت عارف يا صلاح ان انا كل ما اهزر مع وليد واقول له انا هجيب لك نونه يقول لي لا، انت ماما ليا انا لوحدي وبس. اسمعي الكلام يا سماح، وليد مصيره يروح لأمه وأبوه، وخصوصا لما أبوه يرجع من السفر، وهنرجع تاني أنا وإنتي لوحدينا. لكن لما نتبنى طفل صغير ويكبر ولازم يكون يتيم عشان نكسب فيه ثواب، هيطلع مش هيلاقي غيرنا قدامه، وهيتعلق بينا يا سماح. انت رايك كده يا صلاح، بس انا فعلا خايفه على مشاعر وليد. والله يا سماح ده أنسب حل. طب انا عايزه اسالكم، هو ده فعلا انسب حل؟ اروح اتبنى طفل ولا اخلي وليد معايا؟ وليد ده انا اللي مربياه، انا اتعلقت بيه قوي قوي، وانا وصلاح بنعتبره زي ابننا بالظبط، وهو كمان متعلق بينا قوي، وصعبان عليا اجيب حد تاني اربيه. وحبيته قوي قوي، بس اعمل ايه في حماتي اللي مش سايبانا في حالنا خالص ولا كانه ابنها، وعماله تجرح فينا. قولولي اعمل ايه؟